Guys عندي استفسار والله، ليش ضحكتي صارت مثل ضحكة محمود؟ شو بضحكتي؟ طب تضحك هيك. لا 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 لا، هي معزة هيك، شو هذا؟ لكن اضحك يلا. ضحكي. قر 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 قر. ما في شيء ازرق بالسما، شو هو؟ في شيء ازرق بالسما؟ ايه. السما. لا، دبانة لابسة جينز. ما سمعنا ضحكتك. لا لا لا، خلص خلص، انا كبرت، انا انسانه مخطوبه. ها شوف، كبرت ولا ما كبرت ماما؟ بس والله حلوة الباربي. انت انخطبتي بس انا بشوفك أنا baby. كبرت، انت كبرت. اسمعي اسمعي، انت مو بس، اسمعي ركزي معي، انت مش بس خطيبتي، انت خطيبتي، حبيبتي، بنتي، دلوعتي، كل شيء. Okay؟